خدمنا على رواحنا. جمعه كاملة ماتشات rythme قوي، خسرنا tournoi هكا عوضنا بهذايا. انا كورت عندي 6 سنين كور في des tournois، بصراحة تم هذا اقوى tournoi، تنظيم كل شيء. كاس هذا يهدي l'entraîneur، تعب معانا وقف معانا. والله يعطيهم صح، لعبه باهيه، جرونا فهمتني، عدوا ماتش باهي والباهي اللي في بعضهم عاقلين معناتها، تبارك الله عليهم فهمت، قاعد لعبه نظيفة. ماشي، بعض النقائص في هذه ال tournoi، خاصة اتحاد الوطني الحر، الحزب هذا اول tournoi يعملها. والله اخزر لي comme معناها خطوة اولى باهي باهي، اما ان شاء الله المرة الجاية نجموا اكثر جمعيات هكا هو فهمت، مرة 16، مرة 32 ان شاء الله. وانت تعبت اليوم؟ والله تعبونا شوية مش برشا، اما disciplinés يعطيهم الصحه، وهما اللي سموا نجحوا المقابلة مش نحن، يعطيهم الصحه، برافو اللي ربح. I've done my sentence, but committed no crime. I've done my sentence. Committed no crime. I've done my sentence. I've done my sentence, but committed no crime. هاي جاي في وقته، يعطيكم الصحة، مرسي عليكم، ان شاء الله تكملوا هكايا ونحن معاكم حول. فلوس جاو في الوقت وزاد في العيد. بتاع الفلوس جاي في وقته مع العيد وكادوات العيد، يرحم بوك عايش. But committed no crime. I've done my sentence, but committed no crime. I've done my sentence, but committed no crime. I've done my sentence. اول حاجة نحب نقول ان شاء الله مبروك l'équipe نتاع رواد ومبروك زاد النخيلات فهمني، bon زوز finalistes تبارك الله، بادره طيبة برشا من الحزب الاتحاد الوطني الحر، مش غريب، حزب يشجع برشا الشباب، يشجع برشا تظاهرات، اكبر تظاهرة تنجم تشجع بها الشباب التونسي هي ال football، الناس كل مغرومه بال football ويحبوا ال football، وهذه كانت بادره طيبة وقويه برشا، وان شاء الله نعملوها نعموها على البلاد الكل. اليوم صارت في تونس، قدرة ربي باش نعملوا في الولايات الكل وننظموا des tournois اكبر من هكا وما خير من هكا. منطقة محرومة وما تلاوش بيهم والكل ومن قبل، donc المنطقة هذه حبينا نكونوا نخرجوا منها هي اللي هي رواد، ومن بعد نحاولوا نخدموا على المناطق الاخرين. ال tournoi جاي اللي هي باش تجيب قدرة ربي باش تخدم على تونس الكبرى الكل. والحمد لله اتحدنا الكل مع بعضنا مع الاتحاد الوطني الحر وتعدى tournoi طيارة على الاخر. ان شاء الله احنا l'essentiel حبينا ننجحوا الدورة ذي اللي هي بقدره ربي نتصورها انها نجحت بالجو هذايا، بالعباد اللي حضرت، بالاتحاد، تشوفهم الكل اتحدت على فرد كلمة وعلى فرد فهمتني عيطه، وان شاء الله تتواصل الاجواء هذيا، وماذا بينا نحن حتى يعملوا لنا خليه كي باش تعود ديما الافراح موجودة في الحومه. احنا ماذا بينا الحاجة اللي باش تربطنا بالحزب تبدا ديما موجودة، نبداو معاه en contact direct هكايا، على خاطر هو هذايا جونا وهذايا الجو اللي اختاروا فهمتني، واحد عرف كيفاش يدخل الشباب وعرف منين يدخلوا، وانا نتصور اللي متفائل له برشا الحزب هذا. توا نتحدوا، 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 توا نتحدوا. نحن التاريخ كتبناه، نحن بلاد تهزت وتحطت، العالم الكل حكى علينا وكنا درس للكلمة الحرة. جا النهار اللي ترفعت فيه الريوس وربحنا، تحديت، حكيت، عبرت وصحت. على سنين بطالة وتمرميد، على قرايتي اللي مشات حرام، على شهادي اللي تنسات من غير ما تقرات. توا الخدمة والعيشة حلوة، توا نستقر كيما ندادي، توا نكون ونوصل، وتوا كلنا ثنية واحدة، توا نتحدوا.